2. Sultan Abdülkadir Geylani'nin salavatı Bismillahirrahmanirrahim Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve nebiyike ve habibike ve rasulike nebiyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin عبدك ونبيك وحبيبك ورسولك النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد، عبدك ونبيك وحبيبك ورسولك النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد النبي المليح صاحب المقام الاعلى واللسان الفصيح. اللهم صل على سيدنا محمد النبي المليح صاحب المقام الاعلى واللسان الفصيح اللهم صل على سيدنا محمد النبي المليح صاحب المقام الاعلى واللسان الفصيح اللهم اجعل افضل صلواتك ابدا وانما بركاتك سرمدا وازكى تحياتك فضلا وعددا على اشرف الخلائق الانسانيه ومجمع الحقائق الايمانيه وطور التجليات الاحسانيه ومحفظ الاسرار الروحانيه واسطه اقد النبيين ومقدم جيش المرسلين وقائد ركب الانبياء المكرمين وافضل الخلق اجمعين حامل لواعي العز الاعلى ومالك ازمه المجد الاسنى شاهد اسرار الازل ومشاهد انوار السوابق الاول وترجمان لسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكم مظهر الوجود الكلي والجزئي وانسان عين الوجود العلوي والسفلي روح جسد الكونين وعين حياه الدارين المتحقق باعلى رطب العبوديه المتخلق باخلاق المقامات الاصطفائيه الخليل الاكرم والحبيب الاعظم سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب خاتم النبيين وعلى اله وصحبه اجمعين عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون وسلم تسليما كثيرا الى يوم الدين اللهم اجرني من شر كل شيطان مريد ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل ذي شر ومن شر الغضاء السوء ومن شر كل ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم وهو على كل شيء قدير إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم فرج همي وغمي واكشف حزني وأهلك وذل الأعداء برحمتك وَفَضْلِكَ وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين محمد حزين فرساتين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل عد مثاقيل ذريات الوجود بالدوام وعد ما قد أحاط به علمك يا علام مما كان وما قد يكون أبد الآبدين على سيدنا محمد وآله وصحبه وجميع الأنبياء عليهم السلام فصل رب عد مثاقي لما قد حصل بالتمام من ضرب ذريات الوجود في نفسها بالدوام ومثله الاف الوف الف مره يا كريم على رسولك المصطفى محمد سيد الانام وصل رب عد مثاقيل ما تقدر ان توجده من الاعدام في الكون والامكان حتى ما بعد الحشر يوم القيام وعد ما يحصل من ضربها في نفسها دائما يا عليم على من الذي اخترته على كل الخلائق ورفعته الى اعلى المقام وصل رب عد الأوامر والنواهي والآيات والأحكام وعد ما وقع في القلوب من الخواطر والوساوس والإلهام وعد الحركات والسكنات والأنفاس وألوان الخلائق على من الذي فضلته وقربته ونزلت عليه أحسن الكلام وصل رب عد أفراد جزئيات أنواع الأرواح والأجسام وعد ما خلقته وكونته في هذا الدار وفي دار السلام وعد موجودات الكونين وما فيها من الحقائق والدقائق على من الذي لولاه لما خلقت الخلق ولا الأفلاك العظام وصل رب عد مثاقيل ذريات دائرة الإمكان من تحت الثرى إلى أعلى العرش وما قد يكون في الجنان وعد ما حصل من ضربها في نفسها بعددها يا محيط على حبيبك المختار محمد النبي اخر الزمان وصل رب عد ما كشفته لقلوب العارفين في الكون والامكان وعد ما تعلقت به السبع الصفات والايجاد والامكان وعد ما يحصل من ضرب المضروب في المضروب في كل طرفه العين على من الذي رفعته إلى بصاد القدرة حتى رعاك بالعيان وصل رب عد ما في العرش والكرسي والسدرة والجنان من الملائكة والحور والقصور والطيور والولدان وعد وزن مثاقيلهم بما فيهم كذا مع الصبر على من الذي قربته قاب قوسين وكلمته بأبلغ البيان وصل رب عد ما في الأرض من الإنس والجن وأنواع الحيوان وعد ما في الأنهار والعيون والبهور كذا مع ما في النيران وعد وزن مثاقيلهم بما فيهم مع عد أزاء جميع الخلائق على من الذي استورق في جمالك وخاطبك بأفصح اللسان وصل رب عد ما في اللوح المحفوظ كذا مع ما في القرآن من الايات واللغات والحروف والالفاظ والمعاني وعد ازاي جزئيات الاكوان وما فيها من العبر والاسرار على نور الكونين سر الوجود محمد سيد اهل الجنان وصل ربي عد مثاقي لجميع ما ذكرت في الابيات بالمقال. ما عد ما قد حصل من ضرب المجموع في المجموع بالدم والكمال. على روح الوجود شمس الضحى محمد والانبياء. جميعا وابي بكر الصديق وامر وعثمان وعلي والصحابه والال وصل ربي عد مثاقي لكل ما خلقته في هذا الكون وفي كون البقاء على نور الهدى محمد المبعوث رحمه للعالمين خاتم الانبياء وشفعه إلهي في الحقير الفقير المسمى باسمه الحزين وفينا وفي جميع المذنبين كما شفعته في أهل العباء صلوات الله وجميع الخلق بالدوام عد ما قد أحاد به علمك يا علام أَلَا سَيِّدَنَا مُحَمَّدٌ الْمَبْعُوثُ رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ وَآلِهِ وَصَحْبِهِ وَالْأَنْبِيَاءِ عَلَيْهِمُ السَّلَامُ